وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. بس يا جنى يا نهار ابيض عليك يا جنى، ايه الجمال ده يا جنى؟ هو كل جنى حلوه كده؟ لو كل جنى حلوه كده احسن لي بنت جنى. اللهم صل على النبي. انت بتضحكي، انت مالكيش حل. اللهم صل على النبي عليك. مبسوطة ان انا شفت حضرتك النهارده والله، سعيده جدا. يا ستي سعيده ايه ومبسوطه ايه؟ ده انا اللي سعيد ومبسوط. انا نفسي من زمان في حلقه ترند يا جدعان، لقيت جنى جت لي بالترند، جنى الترند النهارده. اللهم صل على النبي. بسم الله ما شاء الله. لو انت حافظه الحاجات دي من زمان يعني انت بتعرفي تقلدي شيوخ ومعديه عليا كده لقيتيني بتصور. اللهم صل على النبي يا جماعه. انا مبسوطه يا جدعان. هي بتقول لي انا اللي مبسوطه. لا انا عايزك بقى كده تاخدي راحتك وتسمعيني وقال فرعون ذروني كامله. هنشوف وانت احسن ولا رمضان الطوخ. لو طلعت احسن مني هديك اللي انت عايزاه. طبعا انا ما جيتش جنب حضرتك. لا بقى تواضع يا جنى. يا جنى انت مالكيش حل. ده انت لو كبرت كمان شويه هتقطع علينا يا جنى. قولي بس قولي. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. اللهم صل على النبي. اللهم صل على النبي. ايه ده؟